سي امين، اهلا جميع المستمعين الكرام. سي رضا الزعيم معنا مباشره، شنو هي نوع الاحتجاجات اللي كانت عند فريق المغرب الفاسي بعد المباراه؟ تفضل سي رضا. هو الاحتجاجات باينه، الاحتجاجات ديالها تتشوف حكم اللي تيجي في المقابلة ديال المغرب فاسي والسنوني من بعد شحال من مقابله ما واش المقابله ديال المغرب فاسي والرجاء البيضاوي ما خص السنوني اللي تحكمها، ما تقدش، مباراة كبيرة عليه بزاف. بيلانتي ديال برزوق كاين، بيلانتي ديال جيفرسون كاين، ولا بيلانتي ديال الرجاء ما كاينش، والبيت ديال برزوق hors-jeu، وبان في التلفازه واضح داك الشيء. علاش؟ واش الرجاء محتاجه لهذا الشيء هذا ولا الجامعة اللي تتفسد هذه كره القدم المغربية؟ لان ما يمكنناش نكونوا في الاحتراف وتجي جامعه تصيفط لك حكم بحال نوني يجي يحكم المغرب فاسي، بزاف عليه باش يحكم هذه المقابلة هذه، لان حرام. وهاد البرمجة اللي تيبرمجوا هاد الحكام لهاد المقابلات راه حشومه عليهم، تيفسدوا هي الكره في المغرب، اقسم لك بالله. لان المغرب فاسي درت مقابله كبيرة، والرجاء البيضاوي ما محتاجاش ب l'arbitrage، لان اليوم تيقول لك الرجاء راه بصحتها دير بطوله، دير بطوله الرجاء دي تاثر البطولة ما تهمنيش، ولكن ديها بالكرة تلعب اللي عندها شي لاعب. ولكن المغرب فاسي اليوم لعبه مقابله كبيرة ورابحه ب1-0 و hors-jeu كاين وبيلانتي ما كاينش، حرام عليهم يفسدوا المغرب فاسي هذه المباراة. انت بالنسبة لك الحكم فسد المباراة، فسد المباراة والفساد ديال الجامعه، لان الجامعة الا ما تبدلاتش وتبدلات القوانين هذا راه الجامعة غادي تبقى بحال هكا والكره المغربية تبقى بحال هكا، واللي غادي يدير مع شي arbitre شي حاجة راه غادي يديرها، وانا تنتحمل المسؤولية ديالي الكلام اللي تنقولوا، لان الجمهور ديال فاس باش يطلع يشجع الفريق ديالو ويدير مقابله كبيرة ويجي حكم ديال والو يسد مقابله بحال هكا حرام. وانا حنا ما تنهضروش على الحكام، ما عمرنا ما كناش نخرجوا تنهضروا على الحكام، ولكن اليوم فاش تشوف مقابله بحال هكا يضيعها حكم، يضيع فريق المغرب فاس، لان محتاجه بثلاث النقاط ديال حنا لاعبين troisième place ونلعبوا la deuxième place، ولكن الرجاء ما محتاجاش دير هذا الشيء هذا، ولكن باش حاكم يفسد مقابله بحال هكا حرام على هذه الجامعة هذه، والجامعة راه ما عمرنا نزيدوا الكره القدم قدام، وانتم تتشوفوا بان l'équipe nationale فين وصلت والفرق فين وصلوا، راه ما عمرها ما كاين لا احتراف لا والو في المغرب، راه شي والله ما تبدل الجامعة ويتبدلوا الناس ويكونوا، شوف راه الناس خصها تخلص، شي الجامعة رئيس الجامعة خصو يكون تيتخلص ويخدم من 8 الصباح ل 6 العشية باش يكون رئيس الجامعة مقابل الجامعة ديالو، mais رئيس الجامعة ما خدامش فيها ما يمكنلوش، ما يمكنش الجامعة تمشى.